مروا شيعتنا بزيارة قبر الحسين عليه السلام، فإن إتيانه يزيد في الرزق ويمد في العمر ويدفع مدافع السوء، وإتيانه مفترض على كل مؤمن يقر له بالإمامة من الله. رب العزة بالطف زاح مملاكه، رب العزة بالطف زاح مملاكه، طواف الجمعة بالطف فارضة هناك، طواف الجمعة بالطف فارضة هناك، قبر حسين جنة ويصعب إدراكه، قبر حسين جنة يصعب إدراكه.